قصتنا بتبدأ مع ضابط العمليات الخاصة كروفورد وصديقه توم لون. كروفورد ولع سيجارة واستعد نفسيا لأنه توم هيهجموا على عصابة شانج، أخطر عصابة مافيا في المدينة. وبعد فترة من الاستعداد كروفورد وتوم بدأوا بالهجوم، والاتنين اتسللوا بمهارة لمقر العصابة وقدروا انهم يخلصوا على الحراس واحد ورا التاني. لكن مع الوقت افراد العصابة حصروهم وفرقوهم عن بعض، وهنا في قاتل محترف هجم على كروفورد وكان هيخلص عليه، لكن توم ظهر على اخر لحظة وانقذه، والاتنين حسوا بالراحة لانهم خلصوا المهمة اخيرا. بعد اسابيع من انتهاء المهمة توم لون جهز عيلته وكان هيخرج يتفسح، واتصل على كروفورد عشان يجهز عيلته هو كمان والاتنين يخرجوا مع بعض. فكروفورد وافق على طلبه وقال انه هيقابله بعد نص ساعة. في الوقت ده كان في قاتل مأجور خارج بيت توم وبيتربص بيه عشان يخلص عليه، وبالفعل القاتل المأجور دخل بيت توم وكان لابس قناع ومسكه هو وعيلته قتلهم بدم بارد. بعد كده ولع في البيت وهرب فيه ثواني. ولما كروفورد وصل عشان يقابل صديقه توم اكتشف ان بيته ولع، وعرف من بقية الضباط انه اتقتل هو وعيلته بدم بارد، فعزم انه لازم يدور على الشخص اللي قتلهم وينتقم منه. بعد كده بتنتقل بينا الاحداث لجوي. جوي يبقى قاتل مأجور عديم الرحمة ومبيخافش من اي حد، وهو اللي قتل توم لون وعيلته. ده غير انه قدر يتسلل لمقر عصابة يابانية خطيرة وخلص على كل الحراس بمهارة. في البداية أفراد العصابة أرسلوا الكلاب على جوي عشان يقتلوه، لكنهم اتفاجئوا إن الكلاب رجعت ليهم تاني وكان مربوط في رقبتهم قنابل انفجرت فيهم كلهم. بعد كده جوي دخل وخلص على بقية أفراد العصابة اللي نجوا من الانفجار وهرب من المكان. بعد ساعات كروفورد وصل هو وبقية ضباط ال FBI عشان يحققوا، وهنا كروفورد عرف ان الشخص اللي قتل افراد العصابة يبقى هو الشخص اللي قتل صديقه توم وعيلته، لانه بيستخدم نفس الاسلوب. طبعا كروفورد كان هيتجنن لانه عايز يوصل لجوي باي طريقة، لكنه ما كانش عارف شكله. للاسف كروفورد حياته اتدمرت وبقى كل هدفه انه يوصل لجوي عشان ينتقم منه، لدرجة انه اهمل زوجته وابنه وبعد عنهم عشان يحقق في القضية. اما جوي صحي من النوم وبدأ يجهز نفسه للخروج، وكان عايش مستريح بدون اي قلق. بعد كده اخذ عربيته وانطلق لبيت شانج. شانج يبقى رئيس عصابة مافيا صينية وهدفه يدمر عصابة شيرو لانها عصابة يابانية وبتنافسه من زمان. طبعا شانج شكر جوي لانه خلص على جزء كبير من العصابة المنافسة ووعده انه هيدفع له كل الفلوس اللي هو عايزها. بعد كده بتنتقل بينا الاحداث للمعلم شيرو. شيرو يبقى هو رئيس عصابة المافيا اليابانية وكان هيتجنن من جوي لانه بيقتل رجالته واحد ورا التاني، وطلب من بنته كيرا تجهز كل المقاتلين عشان يخلصوا عليه. اما كروفورد استمر في التحقيقات وعرف من ضابط صاحبه ان جوي شغال مع عصابة شانج الصينية وهدفه يخلص على كل افراد عصابة شيرو اليابانية باسرع وقت. وبكده كروفورد قدر يتتبع اثر جوي وقرب انه يوصل له. بالليل كان في مجموعة سيارات كبيرة خارجة من الميناء، والسيارات دي كانت تبع عصابة شيرو اليابانية، لكن مجموعة من الضباط وقفوهم وطلبوا يفتشوهم بدون سبب. وهنا بنعرف ان الضباط دول فاسدين وشغالين تحت ايد جوي، وخلصوا على كل افراد عصابة شيرو واحد ورا واحد وسرقوا كل ممتلكاتهم. للأسف كروفورد وصل متأخر للمرة التانية وجوي هرب منه على اخر لحظة، لكن بذكائه قدر يعرف ان الشرطة الفاسدة ليها دخل بالموضوع وقرب يوصل لجوي عشان ينتقم لصديقه توم لون. تاني يوم كروفورد راح عشان يقابل واحد من الضباط الفاسدين وقال له انا عارف انك خاين وساعدت جوي يخلص على افراد العصابة اليابانية. بعد كده مسكوا طحنه واجبره يعترف بالحقيقة، لكن فجأة الضابط الفاسد اتضرب بطلقة في قلبه واللي ضربه كان هو جوي عشان ما يعترفش عليه. وهنا كروفورد لاحظه من بعيد وبدأ يجري وراه بكل ما عنده. كروفورد طارد جوي بأقصى سرعته على أسطح المباني، والمطاردة ما بينهم استمرت لدقايق طويلة، ده غير انه كسر كل حاجة في طريقه عشان يوصل لجوي. لكن جوي كان سريع جدا وكان يعرف طرق مختصرة وقدر انه يهرب من المكان. بعد فترة قصيرة جوي اتصل على كروفورد من رقم مجهول وقال له ان عصابة شانج الصينية بتهرب ممنوعات في المخزن الخاص بيهم ولازم يمسكهم بأقرب وقت.
بالفعل كروفورد اخد اتباعه وراحوا لمخزن العصابة، واول ما كروفورد فتح المخزن لقاه فاضي، ولقى ان جوي واقف لوحده. وهنا بنعرف ان دي خدعة من جوي عشان يبين ان كروفورد ضابط فاشل وما بيعرفش يشتغل. طبعا كروفورد كان هينفجر من الغضب لان جوي قدامه، لكنه مش عارف يقبض عليه لان مفيش اي ادلة تثبت انه مجرم او قاتل مأجور. فكروفورد اضطر يمشي ويسيبه، لكنه وعده انه هيخلص عليه في يوم من الايام. لكن جوي فضل ثابت وما خافش منه. بالليل كان في شباب من عصابة شانج الصينية واقفين مع موتوسيكلاتهم، لكن فجأة ظهر شخص من عصابة شيرو اليابانية وشتمهم، فأفراد العصابة جريوا وراه عشان يخلصوا عليه، لكنهم وقعوا في فخ ومجموعة من أفراد عصابة شيرو اليابانية نزلوا فيهم طحن. وهنا بنكتشف إن الشخص ده هو جوي. سبب خيانة جوي لعصابة شانج الصينية كان غير معروف، لكنه استغل الفرصة وقتل ابن شانج رئيس العصابة باستخدام سيف ياباني عشان محدش يشك فيه. تاني يوم جوي عزى شانج في ابنه واعتذر له على اللي حصل. طبعا شانج ما كانش يعرف ان هو اللي قتل ابنه ولسه بيثق فيه. بالليل الضباط اتباع كروفورد كانوا بيراقبوا مجموعة من افراد العصابة اليابانية وهم داخلين احد المطاعم، لكنهم لاحظوا مجموعة من افراد العصابة الصينية بيستعدوا للهجوم، فبلغوا كروفورد. وهنا كروفورد هو وبقية الضباط وصلوا في الوقت المناسب ووقفوا القتال ما بين العصابتين قبل ما يبدأ. لكن فجأة جوي ضرب كام طلقة بالقناصة وقلب المكان لفوضى، فكروفورد قال لرجالته يخلصوا على جوي بأسرع وقت، لكنه اختفى من المكان بسرعة البرق. وهنا كل العصابات نزلت طحن في بعضها والبوليس مبقاش قادر يدافع عن نفسه. وفي وسط القتال صديق كروفورد اتقتل، فكروفورد اتعصب وبدأ يقاتل أفراد العصابة اليابانية والصينية مع بعض. ولأن كروفورد خبير في الفنون القتالية قدر يمسك أفراد العصابتين يطحنهم بدون استخدام أسلحة مع إنهم كانوا أكتر منه، وانتقم من الشخص اللي قتل صديقه. بعد كده بدأ يطارد جوي عشان يخلص عليه لحد ما ركبوا العربيات وانطلقوا بأقصى سرعتهم. لكن مع الوقت جوي قدر انه يخدع كروفورد ولبسه في وسط الطريق ودمر عربيته وهرب من المكان بسرعة البرق. اما كروفورد كان هينفجر من الغضب لانه هرب منه لتاني مرة. بعد كده جوي قابل كيرا بنت شيرو زعيم العصابة اليابانية، وهنا بنعرف ان جوي كان شغال جاسوس في وسط العصابة الصينية من البداية، عشان كده كان بيهاجمهم في السر لانه في الحقيقة تابع لليابانيين. اما زوجة كروفورد عملت معاه مشاكل كبيرة لانه ورطهم مع اخطر العصابات، لكن كروفورد تجاهلها وكل هدفه كان انه يقبض على جوي وبس. في الوقت ده شانج رئيس العصابة الصينية طلب من زوجته وابنه يستعدوا للهرب من المدينة لان المشاكل بينهم وبين عصابة شيرو اليابانية بدأت تشتد. لكن فجأة جوي كشف مخططاته وخلص على حراس شانج. بعد كده قال له انه وقعه في الفخ بتاعه وخلص عليه هو كمان. وهنا اتضح ان في مجموعة من مقاتلين نينجا اليابانيين حصروا المكان وكانوا جايين يخلصوا على كل افراد العصابة الصينية. بعد ما كل افراد العصابة ماتوا مقاتلين نينجا كانوا عايزين يخلصوا على زوجة شانج وابنه، لكن جوي رفض لانهم ابرياء وملهمش دخل بالموضوع، وقاتل النينجا بمهارة وخلص عليهم كلهم. بعد كده ساعد زوجة شانج وابنه في الهرب. وهنا بنعرف ان في مصور تابع لكروفورد كان بيصور كل اللي بيحصل. طبعا كروفورد استغل الفرصة وراح يقابل شيرو زعيم العصابة اليابانية وقال له ان جوي بيخونه وقتل مقاتلين نينجا بتوعه ووراه صوره وهو بيخلص عليهم. فشيرو حس بغضب شديد. بعد فترة قصيرة جوي راح عشان يقابل شيرو زعيم العصابة اليابانية وما كانش يعرف ان كروفورد فضحه وكشف انه قتل مقاتلين نينجا. لكن شيرو فاجئه وقال انه خاين وامر واحد من حراسه يقبض عليه ويعذبه حتى الموت. ولان جوي خطير جدا ومستحيل السيطرة عليه استخدم مهارته وسرعته وهرب من الحارس في ثواني معدودة. وهنا اتضح انه كان مخطط لخيانة العصابة اليابانية من زمان وزارع قنابل في مخبأهم وفجر المكان كله، ده غير انه قضى على الحراس واحد ورا التاني. وهنا شيرو اتجنن من جوي واخد سيفه والاتنين بدأوا يتقاتلوا بشراسة رهيبة. وفي وسط القتال بتظهر الحقيقة الغير متوقعة وهي ان جوي يبقى هو الضابط توم لون. لكن بعد ما جوي الحقيقي قتل زوجته وبنته اتعصب عليه وقدر انه يقتله. بعد كده ولع في البيت وعمل عملية تجميل عشان يبقى شبه جوي ويقدر يدخل ما بين العصابات ويدمرهم واحد ورا التاني عشان ينتقم لعيلته. الضابط توم لون مسك شيرو طحنه وكان هيخلص عليه، لكن قبل ما شيرو يموت
قال ان كروفورد ضابط فاسد وكان شغال معاه، وهو اللي كشف مكان بيته للعصابة. في البداية توم لون مصدقش نفسه لان كروفورد صديقه العزيز، لكنه اتصل عليه وطلب يقابله في مكان مهجور. طبعا كروفورد راح يقابله وكان معاه قناص، لكنه ما كانش يعرف ان توم لون لسه عايش، وكان فاكر انه هيقابل جوي القاتل المأجور. واول ما الاتنين شافوا بعض القتال ما بينهم بدأ. في الاول الاتنين كانوا متعادلين ونزلوا طحنوا في بعض، ده غير انهم استخدموا كل الاسلحة الموجودة حواليهم. وفي وسط القتال الضابط توم حكى لكروفورد حكايته، وقال ان بعد ما القاتل المأجور خلص على زوجته وبنته قدر انه يتغلب عليه، ده غير انه ولع في البيت عشان محدش يعرف جثته، وسرق كل اوراقه وفلوسه. بعد كده عمل عملية تجميل وغير شكل وشه لنفس شكل كوي عشان يتسلل وسط العصابات وينتقم لعيلته. طبعا كروفورد كان مصدوم واعترف انه خاين وشغال مع شيرو رئيس العصابة اليابانية، لكنه ما كانش يعرف انه هيقتل زوجة وبنت توم بدون سبب. وفي وسط الكلام القناص كان هيقتل توم لون، لكن كروفورد اتصدر الطلقة بجسمه لانه كان حاسس بالذنب وفقد الوعي تماما. تاني يوم الضابط توم اخد كل فلوس العصابات وهرب من المدينة في عربيته بدون ما حد يحس بيه. وده كان ملخص فيلم وور. تحبوا نتكلم عن ايه في الفيديوهات الجاية؟ اكتبوا لنا في التعليقات، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش اللايك والشير، والناس اللي اول مرة تشوفنا اعملوا سبسكرايب وفعلوا الجرس علشان توصلكم فيديوهاتنا اول باول.